okay so حورجيكم الغرفة، من الغرفة المفروض تعرفوا انا وين. تمام، مبدئيا شوف الغرفة محلاها. لا يا ولد، طبعا في شطافة. تعالوا اورجيكم المكان من هون. wow، يو شوفوا من ال view، من ال view. okay okay okay. اوبا، انا وين؟ صح، انا موجود حاليا بميكونوس، وحضل هون تقريبا يعني فترة منيحة، مش فترة منيحة، فترة قليلة يعني، بس انه استجمام وهيك بعدين ارجع. بس اليوم في اعصار، بدي اورجيكم انا بس الجو كيف هلا حاليا عم طير. طيب انا بعرف اليونان كلهم بس بيجوا بيعملوا tan يعني، شايف بدي جاكيت، كل اللي جايبه انا لبس هيك اشياء خفيفة. والله.